السلام عليكم. وفيديو اليوم عبارة عن تحدي 4 علب اندومي. شايفين هاي العلبة الصغيرة وهدول علبتين كبار رح ناكلهم. اللي بيخسر رح ياكل قرن فليفلي حر نار. أنا جاهزة للتحدي. أنا جاهز والفوز لي. والله ما بعرف، بجوز تفوز علي. هلا صارت المي جاهزة، بس تغلي رح نحط الاندومي. وهلا المي تقريبا غلت عنا، رح نقشر الاندومي. شايفين قديش كبيرة؟ ثاني صعب التحدي، حطيت الفليفلة الحمراء كلياتها. هلا هيك رح نخلط البهارات مع الزيت مع الحر. والله الصراحة أنا متعشي، الله يستر. أنت متعشي؟ أنا ما تعشيت. بسم الله. الأكل سخن، إن شاء الله يا رب أنا اللي أربح. نار والله. واللي رح يخسر رح ياكل قرن فليفلة حد. يا ريتني ما وافقت، كتير حدة صارت. قد شوي سبقتني، من هلا حاسة حالي شبعت. ايوه. هدي هدي. حدي وسخني، ما بقى إلا طعمي. لا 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 لا. مع اني ما بحب الاندومي بس غلبتني شايفتك. مستحيل خليك تفوزي علي. ما بحسن انا اكل قرن فليفلة حد. خلص بنبدل بالصحن. تمام. تعب الشاطر. ما بقدر حتى شبعت، حاسة حالي لأنه بسرعة كتير عم ناكل. والله خلصت، استنى شوي. هي من دون شي حد نار. خلص النتيجة بينت. العظيم حدي نار. الحسنة بدها تيجي. يلا جيبي فليفلة. ليكو صحني انا ما قدرت كثير سخنة وفي انا كثرت مي. رح جيب فليفلة وتنفذ الحكم. لا العقاب رح يتنفذ رغم انه انا بعاني من المرارة. اذا هلا اليوم، لا زين. اذا اليوم انا رحت على المشفى بكون بسببك. طيب ليش ما اكلت شوي شوي؟ خلص ها. الفليفلة حد نار، مو راضية تروح. صري ساعة بشرب مي، وصلت لهم بس ما قدرت كمل. أنا اللي خسرت التحدي اليوم. انطرني لسه بفيديو رح أعمل فيه مقلب. لهون بكون وصلنا لنهاية المقطع. أنا اللي خسرت وأنا اللي نفذت التحدي. الفيديو الجاي رح يكون مقلب فيك، جهز حالك على هالخسارة اللي خسرتها. إذا وصلتوا لهون بهذا المقطع لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل زر ال subscribe. بنحبكم كثير. سلام.